السلام عليكم واهلا وسهلا بكم في قناتي، وكنتمنى انكم تكونوا في احسن الاحوال وبصحه جيده. La vidéo ديالنا ديال اليوم غادي يكون من LC Waikiki. LC Waikiki جايبه الجديد في الملابس النسائيه. بما انه دابا بدا كي يسخن شوية الحال، كنبغيو نبدلو شي شوية الملابس ديالنا، كنبغيو نشريو الجديد، وخاصة بالنسبة للبنات والسيدات. المهم جايبه LC Waikiki بصراحة حوايج زوينين، وغنبدا لكم بهاد la chemise هادي اللي في ال bleu وفيها دوك les fleurs. الشكل ديالها زوين وعاطيه العين. الثمن ديالها 179 درهم. كاينه كذلك هاد الكسوة هادي اللي في ال vert وفيها الابيض وال vert، زوينة كتجي شيك وتبدلو نيت style، بما اننا كنلبسو الوان يعني الوان بحال الكحل، bleu، هاد اللون، هاد الالوان هذه الزاهيه كتجي زوينة في هاد الربيع. هذه الثمن ديالها 299 درهم. مقارنة بصراحة بالشكل ديالها وب la texture ديالها راه الثمن بان لي مناسب. فيها هاد الفريفرات من التحت، زوينة وكتجي مريحه في اللبسه، وتا ديالها طايح وزوين. كاين ايضا هاد la chemise هادي اللي في ال vert pistache، زوينة حتى هي، طويلة بالنسبة للمحجبات. الثوب ديالها زوين طايح ومريح في اللبسه، 199 درهم. اللون ديالها زوين. كنت كنقلب لكم هنايا على الثمن، هذا هو الثمن 199 كما قلت لكم. ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتدعموني ب les likes وتشاركوا la vidéo مع الناس اللي كتعرفوا، وباش تعم نيت الفائدة وكلشي يعرف les prix اللي كاينين في LC Waikiki. ايضا كاينه هاد la chemise اللي فيها البيض وال bleu، كتجي واسعة مريحه والثوب ديالها طايح. اغلب الحوايج اللي عند LC Waikiki الثوب ديالهم ماشي داك الثوب القاصح اللي كيجيش مريح في اللبسه. هذه الثمن ديالها 279 درهم. هانتوما كما كتشوفوا كتجي مع les jeans زوينة وانيقه. نمشيو لهاد الكسوة هادي، هاد style هذا في les robes كتلقاه في les chemises هكا مخطين بالبيض وال bleu او البيض والكحل، ما كيديموداش هاد الشكل هذا وكيكون زوين وانيق في اللبسه، كيكون عاطي العين. هذه الثمن ديالها 279 درهم. فيها دوك مجموعة من الكمام وفيها دوك الفرافر من التحت. كاينه هاد الكسوة كذلك اللي فيها ال bleu والبيض، كتجي واسعة، حتى هي من بين من الحوايج اللي مريحين وهابطه الثوب ديالها طايح، انيقه الصراحة وزوينه. الالوان ديالهم زوينين ديال هاد الجو هذا. 399 درهم. مقارنة صراحة بباقي المحلات انا بانت لي اثمنه مناسبة وتا راه زوين. هاد الكسوة كذلك اللي فيها هاد الالوان اللي تجي انيقه، الثمن ديالها 378 درهم. الالوان ديالها فيها زاهيه بالنسبة للبنات اللي كيعجبهم هاد الالوان هكا. كما قلت لكم الثمن 379. انا حاولت كنحاول ما امكن انني نوضح لكم الاثمنه ونوضح لكم الثوب كيفاش داير، ما كيتكمش ما كيتجمعش. كاين هاد ال capuchon اللي راه واخا تشوفوه هكا راه ما سخونش، الثوب ديالو رقيق ديال هاد الجو، يعني ماشي سخون ديال البارد ولا. هذا الثمن ديالو 129 درهم. فيه الالوان زوينة ديال هاد الجو. طويل، كيجي طويل، ممكن تلبسوه مع شوميز، تلبسوه بوحدو. كاين هاد السروال هذا تا هو اللي الثوب ديالو صيفي والوان ديالو حتى هي صيفية وزاهيه، ربيعيه صيفية. حتى لهاد الجو هذا دابا اللي كيتبدل تلبسوه هكا بنهار ومريح، والوان ديالو شيك، عاطيه للعين. بدلو شوية من دوك الالوان اللي تلبسو، الكحل، الزرق. البنات خصهم يبدلوا شوية صراحة في الالوان، يلبسوا بحال هاد الالوان، البنات خاصين بالبنات. هذا الثمن ديالو 219 درهم. هذا الشكل ديالو عن قرب. هذا راه 40، فيه les tailles، راه فيه les tailles بزاف، فيه 2 XL، XL، L. ايضا كاين هاد السروال هذا taille haute، كي بزاف البنات كيعجبهم هاد الشكل اللي كيجي من التحت واسع. راه رجع بزاف هاد ال style، رجع لدابا ما بقاش slim، كنا كنلبسو slim بزاف، دابا رجعوا هاد السراول اللي واسعين. هذا الثمن ديالو 159 درهم. فيه البيج وفيه الزيتي وفيه حتى هو les tailles، فيه ال S، L، XL، double XL. مريح في اللبسه. وكاين ايضا هادو تا هما هاد السراول هادو اللي واسعين. سي وايكيكي مركزه بزاف على هاد الالبسة اللي كتجي مريحه وفي نفس الوقت ديال هاد الجو، انيقه. الثمن ديالو 139 درهم. فيه بزاف ديال الاشكال وفيه بزاف ديال الالوان. هادو هما باقي الالوان اللي فيه. فيه هذا الكحل ومخطط بالبيض، فيه هاد الشكل اللي منمر اللي كيعجبو الشكل ديال النمر. كما قلت لكم ما تنساوش انكم تشتركوا في القناة وتدعموني ب les likes وتشاركوا la vidéo مع الناس اللي كتعرفوا، وتعاونوني بالكومونتيرات ديالكم ب les likes ديالكم باش دائما نجيب لكم الجديد. هاد الشكل هذا راه داير 119، مختلف الثمن على الاول اللي وريتكم. كاين هاد الالوان اللي فيه، وفيه هاد الكحل وفيه الزرق وفيه هاد الزيتي مخطط فيه داك الكحل، يعني كحل والزيتي، ال marron والكحل، ال bleu والكحل. الثوب ديالهم خفيف، يعني الثوب ديالهم ماشي داك الثواب اللي كيجيو ثقال في اللبسه. كاينه هاد la chemise هادي حتى هي اللي طويلة، بالنسبة للمحجبات، بالنسبة للبنات اللي كيعجبهم الطويل، راه ماشي غير المحجبات اللي كيلبسوا الطويل، كاينين بنات ما كيديروش الحجاب وكيلبسوا الطويل. الثمن ديال هاد la chemise 179 درهم. الالوان ديالها ديال هاد الربيع، شو هي الالوان اللي فيها، يعني مريحه للنظر، يعني يعني تلبسيها وتعاودي تلبسيها، يعني تعجبك في اللبسه. ونبقاو في نفس هاد ال vernis. كاين هاد la robe هادي اللي فيها داك ال col V، واسعة وفيها les tailles. بالنسبة les tailles راه فيها les tailles، دايرة 269 درهم. هاد الفيغ هذا راه كيجي زوين مع جميع الوان البشرة وكيجي عاطي العين. ونبقاو في نفس هاد الالوان هادو. كاينه وريتكم la chemise وكاينه فيهم نفس اللون او الشكل فيه كسوه. كاينه هاد الكسوة هادي طويلة، هادي 249 درهم، كتجي طويلة كما كيبان لكم. كاين ايضا هاد la chemise هادي اللي فيها ال bleu والبيض، صراحة عجبوني الالوان عندهم، الوان وشكيلات. انا كيعجبني نلبس هادشي مريح، التشكيلات هادو، وتتوب بارد وزوين خفيف على اللحم. هادي الثمن ديالها 139 درهم. كاينه هاد la chemise اللي طويلة حتى هي، فيها هاد الالوان وهاد les fleurs بهاد الالوان هادي. راه طويلة، كتجي من التحت، يعني فيها داك بحال évasé. حاول نصور لكم ما امكن الشكل عن قرب. باش كاينه ايضا هاد la chemise اللي الشكل ديالها زوين، وبالنسبة للبنات اللي تعجبهم هكا الالوان غامقه وفيهم les fleurs. الثمن ديالها 159 درهم. عجبني الصراحة الشكل ديالها، هانتوما كما كتشوفوا. نحاول نقرب لكم ما امكن الصورة. والله البنات كنحاول انني نصور لكم داكشي يكون واضح بالاثمنه والشكل ديال الثوب. كاين ايضا هاد التريكو اللي فيه الدونتيل في les manches، وفيه هاد اللون هذا الابيض والكحل، وفيه حتى الدونتيل حتى في العنق. ها انتم هذا الشكل ديالو عن قرب. الثمن ديالو 219 درهم. هنا كنكون ساليت la vidéo ديال اليوم. كنتمنى ان la vidéo ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وبسلامه عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله.